ازيكم يا شباب؟ باذن الله في الفيديو ده هجاوبكم على بعض الاسئله اللي بتدور في بالكم في الوقت الحالي في وقت المراجعه النهائيه. واكتر سؤال اتسالت فيه هو ابدا مراجعه نهائيه امتى؟ مفروض اخلص المنهج امتى؟ تاني سؤال اتسالته هو عندي بعض الكتب الاساسيه، مثلا انا كنت جايب في الفيزياء، كنت جايب كتاب الامتحان وكتاب نيوتن وكتاب كمان كده الوسام وليكن. انا حليت كتاب الامتحان واتفضل عندي حاليا كتاب نيوتن وكتاب الوسام، لسه اصلا مش فتحتهم نهائي. هل في المراجعه النهائيه بقى يعني اما اراجع وبعد كده احل من الكتب دي، ولا احل من كتب المراجعه النهائيه؟ وتالت سؤال بالنسبه لكتب المراجعه النهائيه برضو، انا مثلا جبت كتاب المراجعه النهائيه للامتحان في اول السنه، هل اجيب نفس الكتاب ده في المراجعه النهائيه برضو؟ باذن الله هجاوبكم على كل الاسئله دي. قبل ما نبدا الفيديو عايزك تعمل لايك عشان باذن الله تساعد على نشر الفيديو، وما تنساش تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. ويلا بينا. يلا بينا نبدا على اول سؤال، الا وهو ابدا مراجعه نهائيه امتى؟ او اقول لك في الوقت الحالي في السنه اللي فاتت دفعه 2024 انا كنت مشغول حاليا بحاجتين اتنين، وانت لازم تكون مشغول بيهم برضو، اللي هو تخلص التراكمات بتاعتك وتخلص الجديد كويس جدا. تخلص التراكمات بتاعتك بحيث تخش المراجعه النهائيه ما عليكش اي تراكمات، داخل نقي وصافي كده من اي تراكمات. فتشغل بالك بده، تشغل بالك في الوقت الحالي انت عليك اي تراكمات في اي درس تخلصها. وبرضو لو انت مثلا ذاكرت درس وما حلتوش تروح تذاكر الدرس ده وتحل عليه دلوقتي، تمام كده. والجزء الثاني اللي هو كنت مشغول برضو باللي انا اخلص الجديد، زي ما انتوا عارفين او المدرس بتاعك قال لك، او لو هو ما قالكش فانا بقول لك اهوت، ان دلوقتي هي اهم فتره. يعني مثلا حاليا انت بتاخد عندك العضويه، عندك مثلا الدي ان اي والار ان اي، دي اكتر اجزاء بيجي عليها الامتحان حرفيا، بيجي عليهم تقريبا 6 اسئله كل سؤال بدرجتين، فانت عندك 12 درجه في باب حرفيا. فالفتره دي مهمه جدا جدا، لازم تخلص وتتم كويس جدا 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 العضويه والدي ان اي والار ان اي، الاجزاء الاخيره حرفيا من المنهج، لانها بيجي عليها اسئله كتيره جدا جدا ومعظمها اصلا اسئله بدرجتين. طب برضو انت ما جاوبتنيش ابدا مراجعه نهائيه امتى؟ اقول لك يا صديقي، انا بدات مراجعه نهائيه السنه اللي فاتت تقريبا في نص 4 اللي هو بالظبط 20/4. طب هو لازم كله بقى يخلص 20/4 او في نص 4 بالظبط؟ لا، في مدرسين مثلا عندك مستر محمد صلاح السنه دي هيبدا في 5/4، وفي مدرسين هتبدا بعد نص 4، فهو مش بالظبط كله لازم يبدا في الوقت ده، ولكن افضل وقت هو نص 4 باذن الله تكون مخلص جميع المواد. طب هو يعني مثلا، ما هو المشكله في حاجه، المواد كلها مش بتخلص في نفس الوقت. يعني مثلا تلاقي ما بين الماده والماده 10 ايام، مثلا الفيزياء خلصت الاول بعدها العربي مثلا ب5 ايام، ولكن انا بدات كل المراجعات، يعني كنت مخلص المنهج كله كامل كده، خلصوا المنهج كامل معانا وبدات مراجعه فعليه وعملت الجدول بتاع المراجعه كان في 20/4. طب هو يعني برضو المفروض ابدا في الوقت ده؟ لا، انت خلص المنهج بتاعك زي ما قلت لك، تهتم انك تخلص تراكماتك، تخلص الجديد، تبدا مراجعه نهائيه مش مشكله، اهم حاجه تخلص الجديد بتاعك. فاينما تخلص المنهج مع المدرس بتاعك هتقعد تظبط الجدول بتاعك وتبدا مراجعه. طب في برضه سؤال بيدور في بالك دلوقتي، هو معلش يعني في فتره المراجعه النهائيه دي هاخد سنتر ولا اخد اونلاين ولا تقعد زي العبد لله؟ مش عارف. فباذن الله هعمل لك فيديو عن ازاي تمشي خطوه خطوه في المراجعه النهائيه، فمش عايزك يفوتك اي حاجه من الفيديوهات دي، فانزل اعمل اشتراك وفعل اهم حاجه بتاع العلامه زي الجرس دي، فعلها عشان اي فيديو ينزل تلحقه اول باول باذن الله. طب تعال نروح بقى على تاني سؤال، الا وهو عندي كتب الاساسيه دي هل احلها ولا احل الكتب بتاع المراجعه النهائيه؟ اقول لك يا صديقي بص، اهم حاجه كتب المراجعه النهائيه. يعني هرمي الكتب الاساسيه دي؟ مش هقول لك ترميها، انت مثلا في الفتره الحاليه عندك بعض التراكمات، انت هتخلص الجزء المتراكم وتروح تحل على الكتاب اللي انت سايبه من اول السنه ده. مثلا انت وليكن مخلص المنهج كامل لحد الان ماشي تمام، ومثلا واقع منك دروس مش فاهمها كويس قوي، انت هتعمل ايه؟ هتروح تسمع الفيديو بتاع الدرس ده وتروح تحل من الكتاب اللي انت كنت سايبه. فانا مثلا كنت حل كتاب الامتحان وكنت سايب كتاب نيوتن، خلاص انا في التراكمات بتاعتي هسمع التراكمات بتاعتي واسيب واروح احل الكتاب اللي انا سايبه ده. انت فاهمني؟ تمام. طب انا بقى ماشي بالمنهج كويس جدا ومعليش اي تراكمات، خلاص اركن الكتب دي حرفيا. اهم حاجه كتب المراجعه النهائيه، لان كتب المراجعه النهائيه يا شباب بيجي منها اسئله في الامتحان قريبه جدا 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 من الامتحان، فانت كتب المراجعه النهائيه مهمه جدا جدا، هي دي اللي تحلها.
الكتب اللي انت جبتها من اول السنه اركنها. انا ركنت كتير، ركنت تقريبا 7 كتب حرفيا. طب هتعمل ايه؟ لازم كتب المراجعه النهائيه تحلها. هتقول لي طب الكتب بتاع اول السنه دي افكارها عاليه عن كتب المراجعه النهائيه. اقول لك استحاله، استحاله، لان كتب المراجعه النهائيه افكارها عاليه جدا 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 عن الكتب بتاع اول السنه، لانك الكتب بتاع اول السنه واخدك بيبي، انت كنت لسه بيبي داخل ثانويه عامه، فايه بياخدك واحده واحده. لكن كتب المراجعه النهائيه بيديك على طول، بيديك الاسئله بقى الخلاصه اللي بتجيلك في اخر السنه. طب هتقول لي بقى تعال نروح للسؤال الثالث، اللي هو انا مثلا كنت جايب كتاب الامتحان بتاع اول السنه، هل اجيب كتاب الامتحان في المراجعه النهائيه؟ هقول لك بص، احنا عملنا فيديو كامل عن المراجعه النهائيه، خش شوفه على القناه. ولكن كتاب الامتحان لازم تثبته في جميع المواد. كتاب الامتحان لازم تثبته في جميع المواد، حتى لو كنت جايبه في اول السنه، حتى لو انت كنت جايبه في اول السنه، لان كتاب الامتحان هو اقرب كتاب حرفيا للمراجعه النهائيه. وجي منه سؤال في الجيولوجيا السنه اللي فاتت وغلطت فيه، مش عارف غلطت فيه بالرغم كنت حله، بس غلطت فيه، جبت 59 من 60 في الجيولوجيا. وجي برده منه في الكيمياء، جي منه مسألتين في الكيمياء السنه اللي فاتت. فكتاب الامتحان لازم تحله، لازم تحله يا صديقي في جميع المواد. تمام كده؟ تمام. طب هتقول لي برضو انا مثلا كنت جايب كتاب مندليف في اول السنه، هل اجيب كتاب مندليف في المراجعه النهائيه؟ بص يا صديقي، انا عملت لك فيديو زي ما قلت لك كده في الكتب اللي انت لازم تجيبها. الكتب دي مش هيخرج باذن الله عنها الامتحان، حتى لو انت كنت جايبها في اول السنه فهاتها تاني في اخر السنه، لان اصلا دي افكار بتاع في اول السنه وافكار بتاع المراجعه النهائيه غيرها خالص، فهم اصلا بيضيفوا افكار جديده مش نفس الافكار. فزي ما قلت لك كتاب الامتحان تثبته، ومش مش هتكلم كتير في حوار كتب المراجعه النهائيه اللي عملت فيديو عن كتب المراجعه النهائيه كامله. طب ازاي بقى امشي في المراجعه النهائيه؟ مش عايز اضيع وقتك دلوقتي وتسمع ازاي تراجع وتيجي انت اصلا لسه هتبدا مراجعه تقريبا بعد العيد، فانا هعمل لك فيديو بعد العيد، بحيث لو انا قلت لك خطه المراجعه دلوقتي او هتراجع ازاي هكون نسيت. لا، اول ما ينزل باذن الله، اول ما تبدا تراجع هتلاقي فيديو ازاي تراجع، وباذن الله باذن الله هفهمك ازاي تحل كتب كتير جدا جدا في وقت قصير. بالرغم انه فتره المراجعه النهائيه صغيره، ازاي كنت بحل مثلا 4 كتب في الفيزياء، كتابين في الكيمياء، الحاجات دي كنت باخد سنتر ولا باخد اونلاين، الكلام ده كله باذن الله هنعمل عليه فيديو. برضو ما تنساش تخش في جروب التليجرام بتاعنا، هتلاقي فيه منزل عليه ملخصات وكده، هسيبه لك باذن الله في اول كومنت مثبت. وما تنساش تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم وتعمل لنا الاشتراك بتاعك الجميل، والسلام عليكم.